الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اليوم بإذن الله تعالى سوف نقرأ في هذا المجلس ثلاثيات البخاري، والتي هي تعني أن هنالك ثلاثة رواة بين البخاري وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحمد لله يعني بفضل الله نروي هذه الثلاثيات بأعلى أسانيد الدنيا كما قال الشيخ عبد الحي الكتاني في كتابه. وسأذكر في الإجازة إن شاء الله سأذكر إسنادين. الإسناد الأول وهو الإسناد يعني نظيف كما يقال، بيني وبين البخاري 20 شخصا، بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون 23 و24 مع البخاري يكون 24 رجلا. أما السند الثاني الذي تتخلله الإجازات العامة، وكما قال عبد الحي الكتاني بكتابه منح المنة قال: ومعظم العلو الذي جاء في السند والغرابة من الرواية بالإجازة العامة لأهل العصر، فيكون بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم 16 رجلا. فنسأل الله الإخلاص والقبول. وبعد إن شاء الله الثلاثيات سوف نقرأ المنظومة البرماوي للشيخ البرماوي، وهو شمس الدين البرماوي أبو عبد الله محمد ابن عبد الدائم، ولد سنة 63 و700 وتوفي سنة 31 و800. زين. شيخ أحمد طبعا قبل أن يبدأ، البرماوي يعني هذا من علماء الفقه والحديث، وكان شافعي المذهب، وهو من مصر. أقام في دمشق وتصدر الإفتاء والتدريس بالقاهرة، وتوفي في بيت المقدس، ونسب إلى بيرما. هذه منطقة فيها الغربية بمصر، يعني أهل مصر يعرفونها. عنده كتب كثيرة، منها شرح الصدور بشرح زوائد الشذور في النحو، منها منظومة في الفرائض، منها اللامع الصبيح، يعني له منظومة في أصول الفقه. يعني صلى الله أن ينفع بعلمه للناس. زين. يبدأ إن شاء الله شيخ أحمد، يعني يا ريت بصوت حتى الأخوة يسمعون بإذن الله تعالى. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبأسانيدكم شيخنا إلى المؤلف رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال: كان جدار المسجد عند المنبر ما كادت الشاة تجوزها. حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال: كنت آتي مع سلمة بن الأكوع فيصلي عند الإسطوانة التي عند المصحف، فقلت: يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند هذه الإسطوانة. قال: فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. نعم شيخ أحمد. نعم. هنا عند هذه الإسطوانة، واضح؟ نعم سمعا وطاعة. أراك تتحرى. نعم. فقلت يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند هذه الإسطوانة. قال: فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال: كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم المغرب إذا توارت بالحجاب. حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه
أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء: إن من أكل فليتم أو فليصم، ومن لم يأكل فلا يأكل. حدثنا المكي بن إبراهيم حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: أمر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم أن أذن في الناس أن من كان أكل فليصم بقية يومه، ومن لم يكن أكل فليصم، فإن اليوم يوم عاشوراء. حدثنا المكي بن إبراهيم حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أتي بجنازة فقالوا: صل عليها. فقال: هل عليه دين؟ قالوا لا. قال: فهل ترك شيئا؟ قالوا لا. فصلى عليه. ثم أتي بجنازة أخرى فقالوا: يا رسول الله صل عليها. قال: هل عليه دين؟ قال: قيل نعم. قال: فهل ترك شيئا؟ قالوا: 3 دنانير. فصلى عليها. ثم أتي بالثلاثة فقالوا: صل عليها. قال: هل ترك شيئا؟ قالوا لا. قال: فهل عليه دين؟ قالوا: 3 دنانير. قال: صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة: صل عليه يا رسول الله صل عليه يا رسول الله وعلي دينه. وصلى عليه. حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بجنازة ليصلي عليها فقال: هل عليه من دين؟ قالوا لا. فصلى عليه. ثم أتي بجنازة أخرى فقال: هل عليه من دين؟ قالوا نعم. قال: صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة: علي دينه يا رسول الله. فصلى عليه. حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نيرانا توقد يوم خيبر. قال: ما توقد هذه النيران؟ قالوا: على الحمر الإنسية. قال: اكسروها وأحرقوها. قالوا: ألا نهريقها ونغسلها؟ قال: اغسلوا. قال أبو عبد الله: كان ابن أبي أويس يقول: الحمر الإنسية بنصب الألف والنون. حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال: حدثني حميد أن أنسا حدثهم أن الربيعة وهي ابنة النضر كسرت ثنية جارية فطلبوا الأرش وطلبوا العفو فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمرهم بالقصاص. فقال أنس بن النضر: أتكسر ثنية الربيع يا رسول الله؟ لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيتها. فقال: يا أنس كتاب الله القصاص فقوموا وعافوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. زاد الفزاري عن حميد عن أنس فرضي القوم وقبلوا الأرش. حدثنا المكي بن إبراهيم حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ثم عدلت إلى ظل الشجرة فلما خف الناس قال: يا ابن الأكوع ألا تبايع؟ قال: قلت: قد بايعت يا رسول الله. قال: وأيضا فبايعته الثانية فقلت له: يا أبا مسلم على أي شيء كنتم تبايعون يومئذ؟ قال: على الموت. حدثنا المكي بن إبراهيم أخبرنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة أنه أخبره قال: خرجت من المدينة ذاهبا نحو الغابة حتى إذا كنت في ثانية الغابة لقيني غلام لعبد الرحمن بن عوف. قلت: ويحك ما بك؟ قال: أخذت لقاح النبي صلى الله عليه وسلم. قلت: من أخذها؟ قال: غطفان وفزارة. فصرخت 3 صراخات أسمعت ما بين لابتيها: يا صباحا يا صباحا. ثم اندفعت حتى ألقاهم وقد أخذوها فجعلت أرميهم وأقول: أنا ابن الأكوع واليوم يوم الرضع. فاستنقذتها منهم
قبل أن يشربوا فأقبلت بها أسقوها فلقيني النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إن القوم عطاش وإني أعجلتهم قبل أن يشربوا سقيهم فابعث في أثرهم. فقال يا ابن الأكوع ملكت فأسجح إن القوم يقرون في قومهم. حدثنا عصام بن خالد حدثنا حريز بن عثمان أنه سأل عبد الله بن بسر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قال أرأيت النبي صلى الله عليه وسلم كان شيخا قال كان في عنفقته شعرات بيض. حدثنا المكي بن إبراهيم حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال رأيت أثر ضربة في ساق سلمة فقلت يا أبا مسلم ما هذه الضربة؟ فقال هذه ضربة أصابتني يوم خيبر. فقال الناس أصيب سلمة فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فنفث فيه 3 نفثات فما اشتهيتها حتى الساعة. حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات وغزوت مع ابن حارثة استعمله علينا. حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري حدثنا حميد أن أنسا حدثهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كتاب الله القصاص. حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثني يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال لما أمسوا يوم فتحوا خيبر أوقدوا النيران قال النبي صلى الله عليه وسلم على ما أوقدتم هذه النيران؟ قالوا لحمر الإنسية. قال أحرقوا ما فيها واكسروا قدورها. فقام رجل من القوم فقال نهريق ما فيها ونغسلها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أو ذاك. حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال النبي صلى الله عليه وسلم من ضحى منكم فلا يصبحن بعد 3 وبقي في بيته منه شيء. فلما كان العام المقبل قالوا يا رسول الله نفعل كما فعلنا عام الماضي؟ قال كلوا وأطعموا وادخروا فإن ذلك العام كان بالناس جهد فأردت أن تعينوا فيها. حدثنا المكي بن إبراهيم حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر فقال رجل منهم أسمعنا يا عامر من هميهاتك فحدا بهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم من السائق؟ قالوا عامر. فقال رحمه الله. فقالوا يا رسول الله هل لا أمتعتنا به فأصيب صبيحة ليلته. فقال القوم حبط عمله قتل نفسه. فلما رجعت وهم يتحدثون أن عامرا حبط عمله فجئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا نبي الله فداك أبي وأمي زعموا أن عامرا حبط عمله. فقال كذا من قالها إن له لأجرين 2 إنه لجاهد مجاهد وأي قتل يزيده عليه. حدثنا الأنصاري حدثنا حميد عن أنس رضي الله عنه أن ابنة النبي لطمت جارية فكسرت ثنيتها فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأمر بالقصاص. حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال بايعنا النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة فقال لي يا سلمة ألا تبايع؟ قلت يا رسول الله قد بايعت في الأول قال وفي الثاني. حدثنا خلاد بن يحيى حدثنا عيسى بن طهمان قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول نزلت آية الحجاب في زينب بنت جحش وأطعم عليها يومئذ خبزا ولحما وكانت تفخر على نساء النبي صلى الله عليه وسلم وكانت تقول إن الله أنفحني في السماء. جزاك الله خير شيخ أحمد ونفع الله بك وبعلمك. وأنت قرأت علي هذه المنظومة قبل أكثر من عام، ويعني نتكلم على هذه الثلاثيات على عجالة حتى يعني نستفيد قبل أن أقرأ منظومة البرماوي. الحديث الأول فيه عن مكي
ابن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع. هنا قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. وهذا أمر خطير، فعلى المسلمين أن يتحروا صحة الحديث، وأن لا ينشروا أي حديث إلا بعد أن يتثبتوا ويتبينوا، لأنه مع الأسف أصبحت الأحاديث الضعيفة والموضوعة تنتشر بسرعة، والأحاديث الصحيحة لا تنتشر. يعني هذا واقع أصبح خاصة في مواقع التواصل الاجتماعي وفي الواتساب، يذكر الأحاديث الضعيفة ويسجلها صوتيا، وقال رسول الله بالجزم وهي كذب على رسول الله. نعم. وقيل لها معنى آخر. نعم. هنا الحديث الآخر إنه حديث الذي قال: كان جدار المسجد عند المنبر ما كادت الشاة تجوزها. هذا المنبر، منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان عند إيش؟ عند الجدار. هذا الحديث في السترة، ولهذا كانت السترة هي يعني كما قال ما كادت الشاة تجوزها. فكان إيش؟ كان المنبر عند إيش؟ عند الجدار. وهذا مسألة السترة اختلف فيها العلماء، منهم من قال هي الجمهور قال هي 3 أذرع من الرأس، يعني تحسب 3 أذرع، للحديث الصحيح الذي جاء عن ابن عمر أنه يعني ابتعد 3 أذرع عن السترة ثم صلى. والأمر طبعا كما قال جمهور العلماء والأئمة الأربعة هي لأنها سنة مؤكدة، يعني في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلوا إلى سترة، فهذا الأمر ليس للوجوب بل هو إيش؟ بل هو لسنيتها وليس لوجوبها. فيعني كادت الشاة تجوزها. وبعضهم قال لا، قال يعني السترة هي إيش؟ هي من القدم إلى موضع السجود، فهذا هي السترة المحترمة، يعني لا يجوز للإنسان أن يمر من خلال هذا المكان من قدم إلى موضع السجود. زين. الحديث الآخر قال: كنت آتي مع سلمة بن الأكوع فيصلي عند الأسطوانة. الأسطوانة إخواني يعني شبيهة بالعامود، يعني لم يكن هناك عامود ولكن شبيهة بالعامود، يعني مبني، فسميت هذه الأسطوانة التي عند المصحف، دلالة على أنه هنالك كان إيش؟ كان مكانا يوضع فيه المصحف. زين. فقلت: يا أبا مسلم أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة. قال: فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. وهنا مسألة مهمة جدا يجب الانتباه عليها. هذا الحديث لا يعني أن سلمة بن الأكوع كان يتبرك بالمكان الذي يصلي فيه رسول الله. طبعا هذه مسألة التبرك بآثار النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته مسألة خلافية، فمنهم من قال يجوز لفعل أم سلمة، كانت تضع شعرات رسول الله صلى الله عليه وسلم في جلد من الفضة وتشافي به طبعا يعني تسقي المريض، والحديث في صحيح البخاري. ومنهم قال لا، يعني لا يتبرك. الراجح أنه يجوز التبرك، ولكن السؤال هو أين آثار رسول الله؟ لا توجد الآن آثار لرسول الله صلى الله عليه وسلم، لا توجد. يعني كل هذه الآثار في المتاحف يعني الغالب أنها غير صحيحة. واضح واني؟ وهي مسألة خلافية. زين. هنا سلمة بن الأكوع عندما تحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة لا يستدل بهذا الحديث على أنه تبرك بهذا المكان، لا، وإنما يستدل به على إيش؟ على اتباع السنة، على اتباع السنة، كما الصلاة في مسجد قباء. الصلاة في هذا المسجد عندما نذهب نصلي ليس معنى أن نتبرك بآثار رسول، لا توجد الآن أي آثار لرسول الله، وإنما نتحرى الأماكن التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيها باب اتباع السنة. بعض إخواني، فلهذا يعني هذه مسألة التبرك إخواني مسألة جد خطرة، لأنه الآن بدأوا يقيسون، يقول لك يتبرك على الجدار
ويتبرك على الكذا ويتبرك بالشيخ الفلاني، وهذه كلها يعني أمور تؤدي إلى الشرك والعياذ بالله. واضح اخواني؟ أولا هي خاصة برسول الله ولا تتعدى لغير رسول الله صلى الله عليه وسلم، زين؟ ولم يفعل الصحابة ولا الأئمة إنهم تبركوا بقبر أو تبركوا بشخص أو يعني تبرك بقبر، تبرك بحائط، يعني هذا لا يجوز ويأتي بهذا الحديث كدليل. لا، هذا ليس دليل، هذا يتحرى الصلاة. واضح اخواني؟ مثل ما تدخل أنت في داخل الكعبة، تدخل ما تفعل؟ تتحرى المكان الذي صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني مو أنت تتبرك بآثاره، لا توجد الآن آثار رسول الله، وإنما تتحرى إيش؟ باب اتباع السنة. زين، هذه مسألة جد مهمة. الحديث الآخر قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم المغرب إذ توارت بالحجاب، أي يعني دلالة على وقت صلاة المغرب. توارت أي يعني دخلت في الحجاب، نعم، من التورية. نعم. والحديث الآخر أنه النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء، وهذا كان يعني عاشوراء مسألة مهمة يجب الاتباع عليه، أن النبي صلى الله عليه وسلم صام عاشوراء في الجاهلية كما جاء في الفتح عند ابن حجر العسقلاني فتح الباري، أن سئل يعني عكرمة لماذا يعني كان قريش تصوم عاشوراء في الجاهلية. قال عكرمة قال إنه أذنبت قريش ذنبا عظيما فقيل لها أن تكفير هذا الذنب هو الصيام، فيعني صاموا في الجاهلية قبل الإسلام. واضح اخواني؟ يعني فهذه مسألة مهمة. عندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم وجدهم يصومون وسأل عن سبب صيامهم، قالوا يعني نحن نصوم لأنه هذا يوم نجى الله موسى من فرعون، فقال نحن أولى إيش بموسى. واضح اخواني؟ فيجب الانتباه، وهذا يعني المسألة فيها رد على هذا الشخص الذي يدعي ميزو في مصر، الذي يكذب هذه الأحاديث وهو لا يفقه يعني مع الأسف. زين، فهنا يعني كان في بادئ الأمر فرضا، فقال إن من أكل فليتم أو فليصم، ومن لم يأكل إيش فلا يأكل. فدل على إيش؟ إنه جاء رمضان وأصبح رمضان هو الفرض، وعاشوراء أصبحت سنة، وصيامها كما أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم تكفر السنة السابقة. زين، الحديث الآخر أنه أذن في الناس أيضا كذلك في صوم عاشوراء. الحديث الذي بعده أنه قال كنا جلوس عند رسول الله إذ أتى بجنازة فقال صلي عليها. هنا مسألة الدين، النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي على الجنازة، هذا كان في بادئ الأمر. أما في بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا وارث من لا وارث له أعقل عنه وإيش وأرثه. يعني النبي ليس هو وارثا، وإنما يقصد بيت المال. واضح اخواني؟ فكان رسول الله يعقل عن الذي ليس لديه يعني عصبة، وكان يدفع عنه الدين، وكان هو يرثه أن يضعه في بيت المال. نعم، فمسألة الدين مهمة اخواني. وهنا نصيحة، إذا مات الميت ابدأ بالدين قبل الوصية، كما جاء في حديث الذي رواه علي بن أبي طالب رضي الله عنه في عند الترمذي وغيره، وهو حديث حسن. قال أنتم تقرؤون هذه الآية وتفهمونها بغير فهمها، قوله تعالى من بعد وصية يوصى بها أو دين أو يوصي بها أو دين على قراءات. زين، وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بالدين قبل الوصية. الميت أول ما يموت تبدأ بالدين، تبدأ بإيش؟ بالدين، تستقطع من الإرث، بقي يوزع الباقي إلى الوصية وإلى إيش؟ إلى الورثة. وهذه مسألة جد مهمة جد مهمة. عندما يموت لك ميت أول ما تبدأ بالدين. النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي عليه، دلالة على إيش؟ على أن الأمر جد خطير، ولهذا في جواز الضمان. وقال أبو قتادة قال يعني دينه يعني عليه. فلهذا يعني جاء في رواية أخرى يعني جاء سأل أبا قتادة فقال له ماذا فعلت بالدنانير؟ فقال يا رسول الله يعني الآن إن شاء الله يعني. ثم جاء له مرة أخرى فقال ماذا فعلت الدنانير؟ فقال دفعتها يا رسول الله. فقال الآن برد عليه جدا أو كما قال. زين، الحديث الآخر أنه كذلك في الدين. الحديث الذي بعده مسألة أنه قال في خيبر هذه كانت النيران، طبعا كانوا يعني في معركة وذبحوا الحمرة الإنسية تسمى الأهلية، ذبحوها ويعني طبخوها.
النبي ماذا أمر؟ قال يعني اكسروا الإناء وأهريقوا أو أريقوا بدون الهاء، يعني للتسهيل يجوز، جاءت بأحاديث أيضا أخرى أريقوا. زين. ففعلوا، هم سألوا قال ألا نهريقها ونغسلها؟ قال أغسلوا. فهنا دلالة على أنه لا يجوز أكل الحمر، يعني الحمار الأهلي. أما الحمار الوحشي فيجوز. واضح؟ الحمار الوحشي يجوز. الحديث العاشر هنا الربيع هذه هي عمة أنس. فهنا كسرت ثنية هي مقدمة الأسنان، الثنية هذا تسمى الثنية. فطلبوا الأرش. الأرش إخواني هو إيش؟ هو دية القصاص، دية القصاص سمى أرش. طبعا طلبوا العفو، فهنا أبوا. ماذا فعل أنس ابن النضر وهو عم الإمام الصحابي الجليل أنس؟ ماذا فعل؟ قال والله، قال يا رسول الله لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيتها. يعني هنا مسألة مهمة جدا. أنس لم في هذا قوله لا تكسر، يعني ليس معناه أنه يخالف أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل معناه أنه أقسم على شيء علم أنه لن يحدث. فلهذا النبي صلى الله عليه وسلم تعجب، وفعلا حدث ما قال ابن النضر. أخوان، فهذا يعني يجب أن نتبع عليه. معنى يعني أنه أنس أراد أن يخالف أمر رسول الله، لا، ولكن حلف لأنه معتقد بأن هذا لن يحدث. قال لا والذي بعثك بالحق لا تكسر، يعني أنا أظن أنه لا تكسر. فيعني رضوا بالأرش. زين. الحديث الحادي عشر أنه مبايعة النبي صلى الله عليه وسلم لرسول الله ما كان بعد عن الموت. الحديث الثالث عشر هذه غزوة ذات قرن أو الغابة، تسمى غزوة الغابة. طبعا هاي منطقة فيها ماء تبعد مسيرة يعني تقريبا ليلتان عن المدينة. المهم في هذه الغزوة زين أخذ لقاح النبي يعني الإبل التي كانت يعني تستخدم في اللقاح، وأخذها قوم غطفان وفزارة. قال فصرخت 3 صرخات أسمعت ما بين لابتيها. ما بين لابتيه، اللابتة أخواني يعني هي الحرة، مجموعة من الحجارة. يعني ما بين جبل وجبل يسمى لابتين، ما بين بيت وبيت يسمى لابتين، ما بين مجموعة من الحجار يسمى الحرة، تسمى ما بين الحرتين، ما بين اللابتين، هكذا يعني ما بين، كنا نقول طرفين. قال يا صباحا، وهذا يعني معناه إنه جاءكم العدو صباحا، هذا معناه صباح، وليس هذا فيه استغاثة بغير الله، ولكن فيها تنبيه، وفيها تنبيه على أنه هنالك عدو جاء، فقال يا صباحا. قال ثم دفعت حتى ألقاهم وقد أخذوها. وكان سلم بن الأكوع، طبعا سلم بن الأكوع أخواني أسرع صحابي من جميع الصحابة، كان سريع جدا سريع. فهذا هو يعني وهو يركض أرعب القوم وعمل فيهم الأفاعيل. فعندما لقاه، طبعا القصة طويلة جدا ولكن هنا مختصرة. قال أنا ابن الأكوع اليوم يوم الرضع أي يوم اللؤم. الرضع أي يوم اللؤم، يعني هذا يعني كناية عن الرضيع الذي يضع من الحليب أو هكذا، فيسمى يوم الرضع يوم اللؤم. قال فاستنقذتها منهم، أخذ جميع الذي أخذوه، وأخذ رماحهم، وأخذ منهم كثير من الحمل الذي كانوا يحملونه. فقلت هو سلم بن الأكوع إن القوم عطاش وإني أعجلتهم قبل أن يشربوا، فماذا قال بي؟ قال ملكت فأزح، يعني فكن هينا لينا، يعني الآن هم يقرون، يعني الآن يعني يأكلون ويتعشون في عند قومهم، فملكت يعني أنت أخذت اللي أخذوا منك وزيادة، فأزح يعني تمهل، يعني هكذا. زين. الحديث الثالث عشر أنه كان في عنفقته، العنفقة التي تحت الشارب شعرات بيض، فيها دلالة على أنه هذه العنفقة لا تحلق كما يفعل بعض الشباب الآن يحلقها، لا تحلق هذه، لأنه دلالة على أنه كانت هناك يعني النبي كان يضعها، هاي سنة يعني. زين. الحديث الذي الرابع عشر ليس فيه شيء. الخامس عشر قال غزوت
سلم الأكوع مع النبي 7 غزوات، وغزوت مع ابن حارثة. طبعا ابن حارثة هو زيد، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب زيد ويحب ابنه، فغزا مع النبي 7 غزوات طبعا، وغزا مع ابن حارثة كما جاءت في أحاديث أخرى 7 غزوات. زين. الحديث الذي بعده يعني حديث القصاص الذي ذكرناه، حديث أنس. الذي بعده 17 الحمر الأنسية ذكرناه. 18 قال من ضحى منكم فلا يصبحن بعد 3. هذه مسألة مهمة، أنه الحكم يتغير بتغير الواقع ما لم تكن أصلا. فالنبي صلى الله عليه وسلم في بادئ الأمر قال فلا يصبحن بعد 3 أو بعد 3، يعني لا يبقى الأكل عندكم، وزعوه كله وزعوه. لماذا هذا الحكم؟ لأنه كان وقت شدة، وقت مجاعة. بعد ذلك تغير الأمر فتغير الحكم. واضح؟ فلهذا دائما أنا عند الطلاب اللي يقرون علي الورقات أقول هذه العبارة، يعرفون الذي يقرأ الورقات هذه العبارة، أقول يجب على المفتي أن يعرف الواقع وما هو المطلوب بهذا الواقع. زين. الحديث الذي بعده حديث عامر عم سلمة. عامر يعني عم سلمة قتل نفسه. طبعا هنا قال أسمعنا يا عامر من منيهاتك، أي من الأراجيز والمنظومات ومن الشعر الذي لديك. فحدى يعني حدى من الحدي، يعني شلون الإبل تحدو بها هكذا، يعني تسوقها. فحدى به فقال النبي صلى الله عليه وسلم من السائق يعني هذا لهذه الإبل؟ قالوا عامر. فقال رحمه الله هنا عامر قاتل ببسالة، قاتل في معركة خيبر، فرجع السيف عليه وقتل نفسه. يعني هو لم يقتل نفسه، ولكن أصبح هذا خطأ، دلالة على أنه الفعل الخطأ لا يؤاخذ به. فقالوا حبط عمله. ماذا قال به؟ قال له لأجرين 2، إنه لجاهد مجاهد، وعرفاني، وأي قتل يزيدها عليه. يعني أمر عظيم، إنه صابر وجاهد وهو مجاهد، فله إيش؟ فله أجران. زين. الحديث الذي بعد حديث 20 أنه يعني كسر ثنية ابنة هذه الجارية. والحديث الذي بعده أنه بيعت سلمة للنبي صلى الله عليه وسلم. الحديث الأخير أنه نزلت آية الحجاب في زينب. طبعا هنا زينب بنت جحش كانت يعني زوجة زيد بن حارثة، والله سبحانه وتعالى قال وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا إيش زوجناك. زين. هنا ماذا قالت؟ وانتبهوا جيدا. قالت إن الله أنكحني في السماء، وهذا من أقوى الأدلة على علو الله عز وجل، وإن الله سبحانه وتعالى في السماء. واضح؟ نبدأ إن شاء الله نقرأ ولو صوت ذهب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نظم البرماوي لثلاثيات الإمام البخاري بأسانيدي إلى البرماوي رحمه الله. قال محمد هو البرماوي إن روايات البخاري اللائي أتت ثلاثيات الإسناد انتهت ل22 في عد زكت، وانحصرت جملتها في 5 من الأسانيد بالاستقراوة. أحدها المكي عن يزيد أعني بهذا ابن أبي عبيد عن ابن لكوع الصحابي سلمة في 21 مسلمة، والثاني كالأول مع تبديل مكي المذكور بالنبيل عن أبا عاصم ابن مخلدي في 6 من الأسانيد اعددي، والثالث المروي عن محمد أي ابن عبد الله الأنصار اسندي. ذا عن حميد الطويل عن أنس 3 يعدها من اقتبس، رابعها في 1 مروي عصام بن خالد الحمصي. عن ابن عثمان حريز حدثا عن ابن بسر الصحابي اثبتا. خامسها خلاد بن يحيى عيسى بن طهمان يليه واليا.
عن أنس بدا حديثا مفردا كما الذي من قبله فاجتهدا والحمد لله على ما ألهما له من التمام فيما نظما. طبعا زاد الحافظ ابن حجر رحمه الله قال وهذه العدة في المكررة تخلص في 26 فاحصره. وأقول أنا العبد الفقير الله عز وجل قد أجزتكم بثلاثيات البخاري وفي هذا النظم، ولكم أن تجيزوا من ترونه أهلا لجازتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.